ها اللي تيفرحني وها اللي تيشجعني وها علاش تنقول الامازيغ. الامازيغ حنا كامازيغيين كل حاجة تنعطيوها قيمتها. هذه الزربيه الواوزكيتيه اللي كتخدم في العاصمة الزربيه في العالم، بالاخص الزربيه الواوزكيتيه ايت واغرضه، ايت عبد الله، ايت قلة. الناس تزنق كيخدموا واحد الزربيه ما كاينش بحالها في العالم، كنحييهم. وسبحان الله العظيم حتى بالنسبة للعيالات اللي كيخدموا هادشي ديال الزرابي كتكون عندهم قيمة، وكتفتخر بالعائلة ديالك. ملي كتخدم الزربيه كتفتخر بالعائلة ديالك. شوف هاد الناس ديال تزنقت دايرين مهرجان اللي هو الموسم الزربي في تزنقت، كلشي فرحان، كلشي ناشط، ما كاينش الكبر، ما كاينش الكبر، كلشي فرحان. الناس جالسين وكينجوا الزربيه وفرحانين مع العائلات ديالهم. هادشي علاش تنقول الامازيغ الهوية ديالنا والثقافة ديالنا والتقاليد ديالنا، الله يعمر لهم. انا فرحان كانني امازيغي وعايش في الاطلس وكنبيع الزربيه المغربية.